مرحبا بكم طلاب في المحاضرة السابعة من محاضرات مادة الأنالوج كوميونيكيشن. بهاي المحاضرة راح نتناول موضوعين رئيسية اللي هي ال FM Demodulation، وهو الموضوع الأخير في مادة الأنجل موديليشن، والموضوع الثاني اللي راح نتناوله أيضا هو Introduction to Noise، يعني راح ناخذ أيضا مقدمة عن النويز. تقريبا يعني نطرح القوانين اللي راح نستعملها بالمحاضرات القادمة إن شاء الله. نبدأ بالأف ام ديموديليشن. طبعا أكو عدة طرق في عمل الديموديليشن للأف ام والبي ام. احنا قلنا بالمحاضرة السابقة أنه الأف ام والبي ام كلش متشابهين، فراح ناخذ واحد منهم. عادة بالكتب يعني يتطرقون إلى الأف ام ديموديليشن، وبالقياس يعني يستنتجون من عنده البي ام. أهم طريقة من طرق ال FM Demodulation هي طريقة ال Differentiation Method، اللي هي كالآتي. مثل ما تعرفون إشارة ال FM هاي المعادلة مالتها. القضية بال FM أنه المسج وين موجودة بالزاوية مال كوساين، يعني ما موجودة بالأمبليتيود مثل سابقا ونضربها بكارير Synchronous Demodulator بعدين لو باس فلتر ونحصلها، ولا نقدر بالانفلوب ديتكتور لأنه مو بالامبليتيود. الامبليتيود كونستانت بالاف ام. وين صايره المسج صايره في داخل الزاويه مال الكوساين. حتى نخلي المسج هاي تطلع برا ونقدر نتعامل وياها على حده، وليست صايره داله بداخل داله، يعني داله المسج اللي هي يعني اكيد هي فد اشاره صوت او فيديو او اشاره تكست، وصايره زاوية داخل إشارة الكوساين، يعني سيجنال داخل سيجنال. فحتى أخليها تطلع برا استعملوا يعني العلماء استعملوا طريقة ذكية اللي هي استعمال differentiation method، اللي هي أدخل هاي إشارة الأف أم على differentiator، يعني على جهاز يمكن أنتم بالإلكترونيك ماخذيه أو لا ما أعرف. أكو بالإلكترونيك سيركت أكو differentiator سيركت واكو انتجريتر سيركت، مثل ما اكو سمر واكو سبتراكتر واكو ملتبلاير. فاذا دخلنا اشارة الاف ام على ديفرنشيتر راح تشتق هاي المعادلة مال الاف ام، وراح نحصل على الاتي. اشارة الاف ام دوت يعني مشتقة اشارة الاف ام هاي راح ندخل المشتقة عليها، راح تكون مشتقة الكوساين هو ساين بالماينس، وكذلك حتى نشتق الكوساين لازم نجد مشتقة داخل الزاوية أو مشتقة الزاوية. فمشتقة الزاوية أيضا راح تكون تطلع برا أوميجا سي تي، مشتقتها أوميجا سي، وكي اف تكامل المشتقة مالته من آخذ مشتقة تكامل راح يروح ويا المشتقة راح يبقى لنا كي اف في الام اوف تي. لاحظ الآن شلون الزاوية أو اشتقاق الزاوية طلع برا، صار حالة حال الامبليتيود. الآن هسه صارت عندي المسج وين؟ صارت عندي بالامبليتيود مال إشارة الساين أو الكوساين، ماكو إشكال. طبعا هذا الماينس هو ما يمثل لي فد مشكلة، لأن إشارة الساين هي أصلا إشارة متغيرة مثل ما تعرفون، هي صاعدة نازلة، مرة موجب مرة سالب، مرة موجب مرة سالب. فإذا بدايتها بالماينس أوكي هي راح يصير موجب ورا نص سايكل. فإشارة الماينس لا تمثل إلا، إذا نعيد كتابة هاي المعادلة، إشارة الماينس لا تمثل إلا عبارة عن فيس شيفت بمقدار 180 درجة مثل ما تشوفون هنا بالمعادلة الثالثة. فهنا إذا هسه حصلت إشارة المسج ومجموعة مع فد كونستانت اللي هو قيمة التردد. هذه الجزئين أو تو تيرمز وين موجودة بالامبليتيود. هسه الآن بكل سهولة أنا موجودة بالامبليتيود، وصار عندي بالمناسبة هنا صار عندي ما زال عندي إشارة هاي الساين هي إشارة اف ام، ما زالت المسج تتحكم بالفريكوانسي مال هاي الإشارة السينوسويدال. وفي نفس الوقت أكو عندي تغير بالأمبليتيود، بعد ما كان كونستانت الآن صار متغير، لأن دخلت على الأمبليتيود أكو مسج، فصار عندي كأنه إشارة نورمال أي أم دي سي زائدا المسج مضروبة بسينوسويدال، كأنه إشارة نورمال أي أم وبيها الامبليتيود متغير مع المسج، وفي نفس الوقت هي إشارة اف ام
بيها الفريكونسي متغير مع المسج. الآن إذا هاي كانت تشبه إشارة النورمال اي ام، فإذا باستعمال envelope detector راح أقدر أحصل فقط هذا الانفلوب، ومن ثم حتى أخلص من هذا الجزء الدي سي استعمل دي سي ديتكتور. فإذا ردنا نستنتج الاف ام دي موديليتر الكامل هنا، فات بوينت بي اللي هي إشارة الاف ام ورا الموديليتر راح تكون هي هاي إشارة الاف ام هنا راح تكون تدخل. طبعا هذا هو الديفرنشيتر ميثود، هذا هو الدي موديليتر مال اف ام، هذا هيجي، هذا عبارة عن الاف ام موديليشن كأنه بالترانسميتر. احنا هنا نهتم بالريسيفر. فإذا إشارة الاف ام اللي هنا جتي من الترانسميتر عبرت الشانل ووصلت إلى الدي موديليتر، راح تدخل على الديفرنشيتر، راح نحصل هذا الجزء. وبعدين إذا دخلت على envelope detector اللي احنا ماخذيه في النورمال اي ام، راح نحصل على هذا الجزء، يعني at point D راح نحصل على A أوميجا سي اللي هو فقط الانفلوب اللي هو هذا. وبعدين بعد ما ندخل الإشارة على دي سي بلوك راح نخلص من إشارة الدي سي اللي هي A في الأوميجا سي، يبقى A في هذا الفاكتور. وحصلنا عفوا حصلنا إشارة المسج لوحدها، طبعا مضروبة في كونستانت ماكو اشكال، حصلنا إشارة المسج لوحدها. فإذا طريقة الاف ام دي موديليشن طريقة حلوة بسيطة. ايش ممكن نجيب أسئلة؟ ممكن نجيب اكتب المعادلات عند كل بوينت من هاي البوينتات بي سي دي اي. ممكن نجيب سؤال ارسم سكتش الويف فورم ات بوينت بي سي دي اي، وهسه راح ناخذ مثال عليه. طبعا بالنسبة إلى البي ام، إذا دخلت إشارة بي ام هنا ايش راح يكون؟ مو تكامل، هنا راح يكون المسج من تشتق بالبي ام راح يطلع لك هنا برا مشتقة المسج، يعني هنا التكامل راح ويا المشتقة، بينما بالبي ام ماكو تكامل، وراح تطلع هنا مشتقة المسج، وراح يطلع لك بالانفلوب مشتقة المسج، ويطلع لك بالاوتبوت مشتقة المسج. فإذا تحتاج ورا الدي سي بلوك ايش تحتاجون انتجريتر. يلا نحصل على المسج. هاي في حال لو كان هاي الطريقة نستعملها للبي ام دي موديليشن. عموما خلينا ناخذ هوم ورك يقول عندي هاي إشارة المسج صار لها عملية اف ام موديليشن، وظهر هنا اف ام سيجنال لهاي المسج. السؤال هو سكتش او الهوم ورك هو اللي راح يجاوبون عليه ان شاء الله اليوم. sketch the waveforms at points B C D E. فإذا هاي المسج ترسمها، جواها الاف ام سيجنال اللي يكافئ هاي المسج المقابل لهاي المسج. ما تنسى بالاف ام سيجنال من راح ترسمها، ترسم جوا هذا المنحني انه تردد يزداد يوصل هنا الى اقصى تردد، بعدين يبدي التردد مال اف ام مسج سيجنال يقل هنا راح يوصل للكارير فريكونسي، بعدين يقل عن الكارير فريكونسي يوصل هنا الى ادنى انستنتينيوس فريكونسي، وبعدين يبدي يصاعد. فاذا يعني المطلوب من عندك ان تحط هاي المسج وجواها ترسم الاف ام سيجنال اللي هي الكارير دي يتغير الفريكونسي مالته تبعا لتغير الامبليتيود مال المسج، ترسمها هنا، بعدين وراها تدخلها على ديفرنشيتر هاي الاشاره شوف هنا ايش تطلع، بعدين على envelope detector شوف هنا ايش تطلع شكلها، بعدين على DC blocking شوف هنا ايش قايل ايضا with referring to the important frequencies. important frequencies هي وين راح يكون بالاف ام سيجنال اعلى تردد، راح يكون اكيد مقابل هاي القمه، وين راح يصير ادنى تردد راح يصير مقابل هاي القمه بالسالب، وين راح يصير الكارير فريكوانسي او الاف ام فريكوانسي راح يساوي الكارير فريكوانسي راح يكون مقابل لما المسج تساوي 0. عموما حتى يسهل علينا هذا الهوم ورك ونقدر نحله، راح ناخذ مثال يشبهه تقريبا. راح بالسؤال هذا او بالمثال يقول عندي هاي المسج ودخلت على اف ام موديليتر وتولد هنا اشارة اف ام بس باستعمال هاي المسج وليس ساين ويف مثل الفوق، والمطلوب هو ان ترسم السيجنال او سكتش السيجنال at point B C D E مع الاشارة الى الترددات المهمة.
خلينا نجي على هاي الإشارة. لاحظ هاي الإشارة إشارة المسج، هنا إشارة المسج ثابتة قيمتها 1، بعدين تبدأ تتناقص. فالمفروض من أرسم الأف أم أرسم التردد هنا دا يتناقص بشكل تدريجي، ثم يثبت على تردد بطيء جدا، ثم بعدين يبدأ يزايد التردد، يزايد بشكل تدريجي، ويثبت على أعلى تردد لمسافة معينة اللي هي هاي. فخلنا نجي على at point B إذن اللي هي المفروض راح تكون إشارة الأف أم لهاي المسج. هاي المسج لاحظ شلون أجاوب السؤال، أرسم المسج لي فوق، بعدين أرسم الأف أم سيجنال اللي تقابله. هنا أنا عندي المسج ثابتة، ما ننسى أن الفريكونسي مال المسج نذكركم به، الفريكونسي مال اف ام سيجنال اللي هو كارير فريكونسي زائدا كونستانت في المسج، والماكسيمم مال هذا الانستنتينس فريكونسي راح يكون اوميجا سي، هذا ثابت، كي اف ثابت، ولكن المسج لما تكون ماكسيمم راح يكون هذا الانستنتينس فريكونسي مال اف ام هو ماكسيمم. وهاي شو وقت تكون ماكسيمم ات ام بيك، وش وقت يكون ام بيك في الكي اف راح يكونون تساوي الدلتا اوميجا. واذا اردنا نشتغل بالفريكوانسيز وليس بالاوميجا راديان فريكوانسي، فالانستنتينيوس ماكسيمم فريكوانسي مال اف ام راح تكون تساوي اف كارير، هذا باعتبار قسمنا الطرفين على 2 باي زائدا دلتا اف. زين، خلينا نجي على هاي الاشاره. هنا اذا المسج هي البيك مالتها بالموجب، فاذا هنا بهالمكان راح نحصل على اعلى تردد. فلاحظ هنا شلون راسمها، هنا راسم السينوسويدال او الكارير او الاف ام سيجنال راسمها متقاربه للدلاله على انه هنا اعلى تردد الاشاره مالته، او حتى ان نعرفه يكون السايكلز متقاربه جدا. بعدين تبدا المسج تتناقص، من تبدا تتناقص نذكرك بالمعادله، من تبدا المسج تتناقص شو يصير بالانستنتينس فريكوانسي الكلي مال اف ام، تبدي هاي تتناقص، فاذا يبدي يقل هذا اوميجا سي، ويبدي هذا يقل زائدا، فتشي اقل يبدي انستنتينس فريكوانسي يقل. فهنا ارسم تدرج بنزول الفريكوانسي، مو رأسا يصير بطيء، لاحظ شلون يبدي يبطأ بشكل تدريجي الى ان يوصل لهالنقطة. بهالنقطة وصلت المسج الى ادنى قيمة الها وثبتت. من ثبتت هنا اقدر اثبت الاشارة هنا بهالمكان مقابل هاي وهاي، اثبت الاشارة هنا بحيث تكون بطيئة، وأأشر هنا أقول هنا جو هذا المكان هو الاف اي مينيمم، واللي هو 9 كيلو هرتز. 9 كيلو هرتز هسه نجي شلون حسبناه، وبعدين يبدي إشارة المسج تصعد. فلاحظ شلون أنا بالتدريج أبدي أقارب السايكلز إلى أن توصل هنا وتبدي تثبت على أعلى تردد أو انستنتينس فريكوانسي. وأشر هنا أقول هنا الاف اي ماكسيمم، طبعا هنا هماتين اف اي ماكسيمم، ممكن واحد يأشر هنا وهنا اف اي مينيمم. بهالمنطقة التردد متغير يبدي يتناقص، وبهالمنطقة التردد هنا يبدي يزايد متغير. زين، هسه نجي على اف اي ماكسيمم اف اي مينيمم. شلون حسبناها؟ احنا اتفقنا انه هنا انه اف اي ماكسيمم هو اف كارير زائدا دلتا اف. خلينا نرجع على السؤال، هل هو ناطيني اف كارير دلتا اف؟ ناطيني اف كارير، ناطيني دلتا اف. ف10 زائدا 1 كيلو هرتز راح اقدر احسب 11 كيلو هرتز هو اقصى تردد او اكبر تردد، في حين 10 ناقصا 1 هنا ابطأ تردد 9 كيلو هرتز. زين، هاي ات بوينت بي. ات بوينت سي راح نبدي نشتق. طبعا ورا المشتقة راح تبقى اشارة الاف ام، لكن وياها راح يصير اي ام. فلاحظ شلون ارسم هاي اشارة اي ام، يكون الامبليتيود تتحكم به هاي المسج. فاذا كأنه عندي اشارة نورمال اي ام، لاحظ شلون وهنا تثبت وهنا تصعد وهنا تثبت، فكأنه الامبليتيود متغير. وبنفس الوقت حافظت طلاب لا تنسون حافظنا على انه التردد ايضا متغير، هنا دا يزايد ببطء، وبعدين هنا دا يتناقص ببطء، وبعدين هنا ثبت على التناقص او على ادنى تردد، بعدين هنا يبدي يزيد الى ان يثبت هنا الى اعلى تردد. فاذا هنا صارت هاي مثل ما شرحنا بالمعادلات هنا،
قلنا كأنه عندي نورمال اي ام وعندي اف ام وتتحكم بها المسج طبعا. فهاي لاحظ هنا إشارة كأنه بها نورمال اي ام وكذلك هي اف ام في نفس الوقت. هاي وين؟ at point. لاحظ شلون أنا أشرت at point B at point C. خلي جوابك يكون دقيق. at point C. هسه ورا الانفلوب ديتكتر at point D المفروض فقط الانفلوب. وين الانفلوب؟ اللي هو هذا. وتحاول تسويه شوية بريبل يعني بشوية تعرج. هذا تحاول كأنه تاخذ القمم مال هذا مال هاي الإشارة. راح تطلع عندك at point D هنا. وراها بالدي سي بلوك ايش راح يصير؟ راح يصير هنا الدي سي ليفل اللي صاعد بمقدار اي راح يبدي ينزل ويبقى فقط الاي سي سيجنال اللي هي هاي واللي هي المفروض تشبه إشارة المسج تقريبا. هنا at point E إشارة المسج حصلنا عليه. هاي بالنسبة إلى الاف ام ديموديليشن. ننتقل الآن إلى noise in analog communication. طبعا بهاي المحاضرة احنا ما راح ندخل ديب بالنويز. راح نحاول نأسس إلى يعني النموذج الرياضي للنويز وشلون يقيسون النويز وشنية المعادلات أو القوانين اللي تحكم النويز. طبعا النويز كتعريف هذا المصطلح يستعمل للإشارة إلى الإشارات غير المرغوب بها اللي ربما تعيق أو تعرقل أو تؤثر سلبا على نقل الإشارات مالتنا اللي دا نسوي لها modulated signal. والبروسيسنج أيضا ربما بالسيستم ممكن إشارة النويز تأثر على البروسيسنج اللي تجري بالديموديليتر. طبعا النويز ممكن يكون بسبب إشارة راندوم عشوائية وممكن يكون بسبب إشارة deterministic وبالتالي النويز ممكن يكون random signal أو deterministic signal. طبعا أي منظومة اتصالات راح تتأثر سلبا بالنويز لأن النويز هو موجود أصلا يعني في كل مكان مهما يكن. طبعا الفيزيكال ميديم يعني سواء وايرلس واير يعني كيبل ضوئي كيبل عادي أنتنا بأي شكل من الأشكال راح يكون أكو عندي نويز. طبعا مصادر النويز راح تكون عندي مصدر الرئيسية اللي هو external ممكن نقسمها إلى external خارجية عن السيستم مالتنا مال الاتصالات ممكن تكون داخلية. المصادر الخارجية للنويز اللي هي ربما بسبب الغلاف الجوي atmosphere بسبب الإشعاعات الشمسية ربما بسبب إشعاعات من نجوم أخرى ثقوب سوداء كذا إشعاعات كونية مثل أشعة إذا سامعين بها أشعة ألفا وبيتا وغاما اللي تجي من الكون أو الغلاف الجوي ممكن تأثر على الإشارات مالتنا إذا كانت بترددات متقاربة من إشاراتنا. وكذلك مصادر خارجية للنويز ممكن تكون بسبب البشر يعني من صنع البشر مثل التشويش اللي يحدث بسبب الأجهزة. يعني مثلا الموبايل ممكن يأثر على غير جهاز. على التلفزيون مثلا مشتغل ممكن التلفزيون يأثر على الموبايل. ممكن ترددات الراديو تأثر على غير أجهزة موبايل أو تيفي وهكذا. وأكو عندي مصادر داخلية للنويز يعني يكون سببها هو السيستم نفسه داخل السيستم نفسه. هاي المصادر الداخلية للنويز راح نسميها عندي نوعين من عندها شوت نويز وثيرمال نويز. الشوت نويز هو الحركة الإلكترونات العشوائية داخل مثلا الدايود والترانسستورات. والثيرمال نويز هو حركة الإلكترونات العشوائية بسبب الحرارة داخل الموصلات داخل يعني الوايرات أو في المقاومات والمتسعات والملفات. فإذا تصعد الحرارة طبعا أكيد الكرنت راح يعني يتولد ربما بشكل أكبر بشكل غير يعني مسيطر عليه. فلذلك عندك مثلا بعض الأجهزة تعلق بالحرارة فيقول لك مثلا حط لها تبريد أو يعني رست الجهاز خلي يسترجع يعني عافيته. فعندي نويز بسبب الحرارة هذا عادة يسموه ثيرمال نويز ليأثر على الموصلات على الوايرات وعلى الملفات والمتسعات والمقاومات. الشوت نويز هو عادة
حركة يعني الإلكترونات العشوائية في السيمي كوندكتور ديفايسز، في يعني الأوب آم، في الدايود، الترانسستور، واللي قد يكون بسبب حرارة وقد يكون مو بسبب حرارة، بسبب طبيعة مادة السيمي كوندكتور ديفايس وانتقال، لأنه هو سيمي كوندكتور، لا هو موصل ولا هو عازل، فربما يكون بنقل التيار في بعض الأحيان يكون بشكل يعني متقطع أو كذا، فيأثر على الإشارة اللي دا ينقلها أو دا يكبرها. زين، احنا عندنا هاي مصادر النويز خلصناها. بالنسبة إلى النويز موديلينج، طبعا طلاب احنا هنا بالنويز موديلينج يعني نحاول موديلينج يعني نمذجة النويز، يعني أن أجد نموذج للنويز. نقصد نجد نموذج يعني نحاول نجد نموذج رياضي، يعني نحاول أن نجد معادلات رياضية تحكم النويز. النويز احنا يعني الموجود خاصة اللي هسه يعني شرحناه بسبب الحرارة أو كذا، هو إشارة غير مسيطر عليه. يعني أنا ما أعرف الحرارة ايش قد تصعد، وين وصلت، التيار ايش قد زاد. بالنسبة إلي النويز هذا الانترنال، وهذا حتى هذا الاتموسفيريك اللي جاء من غلاف الجو من أشعة الشمسية، وهذا الانترنال، هذول كلهم إشارات عشوائية راندوم. يعني أنا هي مو بإرادتي، أنا خارج عن إرادتي صارت. بينما الإشارات اللي تجي من غير أجهزة هاي تقدر تعتبرها deterministic signal، لأن إشارات معروفة من أجهزة أخرى. أنا وين أشيل هم وأقول أريد أخلي نموذج رياضي أو معادلات؟ للنويز اللي هو راندوم. النويز اللي هو مو راندوم، اللي هو deterministic ويأثر عليه، في بعض الأحيان ممكن نسهل الأمر ونسميه interference، ما نسميه نويز، لأنه جاي من إشارات deterministic، يسموه interference، أي تداخل من إشارات أو أجهزة أخرى. أنا هسه شايل همه أنه الإشارات العشوائية مال نويز اللي هي هذا النوع وهاي النوعين، شلون أجد لها تعبير رياضي. طبعا وجدوا العلماء بأنه أفضل طريقة حتى أدخل النويز بالمعادلات هو أن النويز يجمع مع الإشارة. يعني أنا عندي إشارة مثلا هنا جايتني مرة خلال الشانل أو خلال السيستم، إشارة مثلا FM أو PM أو نورمال IM، دبل سايد باند، سنجل سايد باند، فيستيجيال سايد باند. شلون يأثر عليها النويز؟ النويز يؤثر عليها، هذا هو إشارة النويز، يؤثر عليها بشكل جمعي، فراح يجمع مع الإشارة الموديليتد، وراح نحصل على إشارة طبعا يعني مو نحصل يعني احنا رايديها، لا، وانما راح يجيني النويز غصبا عني، يا اما من الجو او بسبب الحرارة، وراح يقحم نفسه بأن تجمع إشارة النويز مع إشارة الموديليتد سيجنال، وراح نحصل على أو ينتج عن هذا الجمع إشارة نويز مجموع وياها إشارة الموديليتد سيجنال. هاي أصل دلالة على أنها سيجنال اللي هي موديليتد سيجنال، قلنا نورمال اي ام، الأنواع الأربعة مال امبليتيود موديليشن أو بي ام أو اف ام. فراح نسمي هاي اكس اوف تي اللي هي السيجنال يعني اللي احنا نريدها المرغوبة، والسيجنال زائدا السيجنال غير المرغوبة. فإذا هسه أول شيء حسمنا أنه النويز سيكون تأثيره بشكل إشارة تجمع مع الإشارات اللي احنا نريد نرسلها. طبعا النويز اللي يصير بالإلكترونيك كومبوننت، وكذلك حتى النويز اللي يصير يعني channel خلال، يعني إذا صار داخل السيستم إلكترونيك كومبوننت أو خلال الchannel خلال انتقال الإشارة، هذا النويز اللي هو راندوم يخضع أو يطيع Gaussian distribution process. طبعا هنا Gaussian distribution process المفروض أنتم ماخذيه في كورس probability and statistics اللي تعطيكم يا سزينة بالكورس الأول. فالنويز هاي إشارة النويز العشوائية هي تخضع لقانون أو طريقة توزيع غاوس. زين، هسه احنا قلنا إشارة النويز هي إشارة عشوائية، يعني بمعنى ما عندي تعبير رياضي محدد للنويز، ولا عندي رسم واضح ومحدد للنويز.
زين، فإذا هي إشارة عشوائية ومتغيرة مع الزمن. أنا شريد من هذا هسه شغلي نويز موديلينج، أنا أريد يعني أحط فد نموذج رياضي ولو نموذج إحصائي، يعني جاي من احتمالية أن يكون الإشارة كذا، حتى بس أقدر أشوف تأثيره شلون راح يأثر على الإشارة مالتي المرغوبة، راح يعني يخربطها لو لا، راح يأثر عليها سلبا لو لا، ربما تأثيره مو قوي، ربما تأثيره قوي. وبنفس الوقت السيستم مش راح يأثر على النويز، هل راح يعامله حال حال الإشارة اللي احنا بدنا نقولها، يسوي لها مثلا ديموديليشن. طبعا بالمناسبة ولا يصير طلاب تأثير النويز، عادة يصير تأثير النويز القوي موجود بالجو بالشانل إذا كانت وايرلس، أو بالواير الطويل إذا كانت كيبل ننقل الإشارة، وكذلك في الديموديليتر من هاي الجهة بالرسيفر بسبب الأجهزة اللي هو قد يكون شوت نويز أو ثيرمال نويز. ليش إحنا ما نقول أو نقول أنه ماكو نويز بالموديليتر؟ بالموديليتر طلاب إحنا هسه ولدنا الإشارة والباور مالتها عالية، فحتى لو أكو نويز في الموديليتر بسبب الأجهزة وبسبب الحرارة، فراح يكون ما مؤثر كلش، لأنه الباور كلش عالية بالكيلووات. راح يكون الإشارة سواء في محطات البث الإذاعي والتلفزيوني والموبايل والبدالات راح يكون يعني الواطية كلش عالية. إشارة النويز ايش قد تريد تكون إشارة النويز؟ ترى إشارة صحيح هي نويز وعشوائية، لكنها الباور مالتها ترى مو قوية. الباور يعني عادة تكون مالتها بالنانووات، بالبيكو وات، يعني في 10⁻12، في 10⁻9 أو مايكرو وات. فهاي ليش تكون مؤثرة بالديموديليتر أكثر؟ لأنه الإشارة مالتنا أصلا الموديليتد راح تقطع مسافة طويلة سواء وايرلس أو واير، من توصل للديموديليتر للرسيفر راح تكون منهكة وذات واطية ضعيفة، يا أما بالملي وات أو بالمايكرو وات، وأنا أحاول أستقبلها وأسترجع المسج من عندها. فبهالحالة لما تكون الواطية مالتها كلش قليلة، فالنويز راح يكون هنا مؤثر، لأنه راح يكون كأنه ربما يغطي عليها إذا كانت الواطية مالت النويز قريبة من الواطية مال الإشارة اللي احنا ردنا نقولها. فبشكل عام أنا أريد أشوف تأثير النويز شنو، فراح ننتقل إلى التوصيف الإحصائي للنويز. حتى ننتقل إلى التوصيف الإحصائي للنويز راح نذكركم ببعض المصطلحات اللي أنا يعني أعتقد أنه أنتم يعني حسب المنهج مال قسمنا والترابط بين الكورسات، أنه في كورس البروبابيلتي أنتم ماخذين موضوع الراندوم بروسيس، والراندوم بروسيس هو راندوم تايم فارينج فانكشن. هذا الراندوم تايم فارينج فانكشن راح نسميه راندوم بروسيس. طبعا الان اوف تي إشارة النويز تعتبر راندوم بروسيس، وكذلك راح نفترض أنه إشارة الراندوم بروسيس هاي اللي هو النويز هو إشارة راح نعتبرها stationary process. فالمفروض أيضا أنتم تعرفون شنو stationary process. طبعا عندنا نوعين من يعني المعدل أو المين أو الافريج للإشارات. عندنا افريج نسميه تايم افريج، وكو عندنا نسميه statistical average أو المين أو الانسامبل افريج. طبعا إشارة النويز طلاب تقدر تتصورها بهذا الشكل، أنه في كل مرة إشارة النويز شكلها يختلف، إشارة عشوائية من اسمها إشارة عشوائية. فإشارة خلينا نقول الافريج مال التايم افريج، إذا أريد أطلع على النويز راح أخذ واحدة من ذني وأخذ التايم مالتها منا إلى هنا فد مسافة زمنية معينة، وأخذ التكامل، يعني كأنه دا أطلع المساحة تحت المنحني مال هاي الإشارة. هذا هو التايم افريج اللي هو وين القانون مالته هذا. زين، أما الستاتستيكال افريج أو الانسامبل افريج أو المين يسموه، فأني في كل مرة أجي أقيس الأن هناش قد والفولتية هناش قد هناش قد، يعني في نفس الوقت أخذ فد نقطة معينة هنا نقول وأقيس الأن هناش قد وهناش قد وهناش قد وهناش قد لعشرات السامبلز. هاي عشرات السامبلز القيم يسموها انسامبل،
اللي هو الانسامبل، اللي هو عبارة عن طقم او مجموعة نقاط انت ماخذ القيم مالتها. فاذا طلعنا الافرج لهاي النقاط، لاحظ في نفس اللحظة الزمنية، هذا مو تايم افريج، هذا يسموه مين او statistical average او ensemble average. اذا طلعت المعدل لهاي النقاط اللي اخذتها بنفس الوقت ولكنها لاشارات نويز مختلفة، راح نسميه ensemble average او statistical average، اللي هو هذا القانون مالته. المفروض ايضا انتم ماخذين هيك شيء بالprobability. احنا كنويز راح نعتبر كل نقطة نقراها من النويز راح نعتبرها random variable، وايضا ينطبق عليها هذا القانون. هذا راح نسميه ensemble average اللي هو statistical average. طبعا اكو فد ملاحظة هنا، اذا كان بالراندوم بروسيس، اذا كان تايم افريج والانسامبل افريج متطابقان يعني متساويان، اذا اخذنا هذا التكامل وطلعنا قيمة وهذا التكامل طلعنا قيمة ولقيناهم متساويين، راح يسمون هاي البروسيس راح يسموها ergodic او ergodic process. هاي طبعا ايضا probability، هاي مو اتصالات. فبالارجوديك بروسيس اذا ماكو داعي انا اروح الى الستاتستيكال مين اللي هو صعب، اروح وين؟ الى التايم افريج، فاحسب للنويز التايم افريج. فاحنا راح نعتبر كاسامبشن، كافتراض، انه اشارات النويز اللي راح تمر علينا في هذا الكورس هي راندوم بروسيس ومن نوع ergodic اللي بيها تايم افريج يساوي الانسامبل افريج. وبالتالي هاي معلومة مهمة، انه انا اقدر احسب دائما التايم افريج من خلال هذا التكامل البسيط للإشارة التايم افريج، واقدر احصل المين مال الإشارة بالتايم افريج. طبعا ايضا عندنا يعني الاكسبكتيشن او يعني القيمة المتوقعة للنويز، هو يعني ممكن نرمز لها بهذا الشكل وراح يمثل الدي سي كومبوننت. هذا هو الافريج او المين statistical mean. واذا اخذنا السكوير راح نقدر نحصل على الافريج باور، احنا نسميها سابقا المين سكوير اللي هي الباور، ايضا نقدر نحسب للنويز. طبعا عادة احنا راح نفترض انه التايم افريج مال النويز راح يساوي صفر، يعني بمعنى هذا التكامل دائما يساوي صفر. لذلك احنا دائما نلجأ الى تربيع وتكامل المين سكوير لإشارة النويز حتى نحصل الباور مال النويز. طبعا انا من اقول المين او الافريج مال النويز راح يساوي صفر، يعني اقصد الاجزاء الموجبة عادة راح تساوي السالبة. اذا ردنا ناخذ عينة من ماينس انفينيتي الى انفينيتي، راح نلقى نتوقع انه الاجزاء الموجبة من النويز تساوي السالبة، وبالتالي الافريج او المين هذا التكامل راح يساوي صفر. لكن اللي الى معنى هو ان اربع النويز بعدين اخذ التكامل، راح احصل على المين سكوير. فمن اربع راح كل جزء سالب شي يصير موجب تربيع. عموما انا هنا بس دا اسس لبعض المصطلحات والقوانين اللي نستعملها للنويز. طبعا ايضا عندنا مصطلح الفاريانس، ايضا انتم ماخذيه اكيد بالprobability، والفاريانس هو يساوي المين سكوير للإشارة إذا كانت المين تساوي صفر. زين، ننتقل إلى مصطلحات أخرى. هسه احنا طرقنا إلى مصطلح بالسكشن السابق الراندوم بروسيس والإرجوديك والستيشنري بروسيس والفاريانس والتايم افريج والستاتستيكال أو الانسامبل افريج وهكذا. تمام، الآن ننتقل إلى نريد نشوف إشارة النويز كسبكترم، شلون راح يكون معادلتها، شلون راح يكون قيمتها. طبعا إشارة أو السبكترم مال أي إشارة هو يمثل يعني الفريكونسي مال أي إشارة سواء راندوم أو ديترمينستيك. الفريكونسي مال أي إشارة هو يمثل إيش قد تتغير بالزمن، إيش قد تتغير الإشارة بالزمن. في فريكونسي أقول عالي إذا الأمبليتود مال هاي الإشارة دي يتغير
بشكل سريع، واقول الفريكونسي بطيء اذا كان الامبليتيود مال الاشاره يتغير ببطء. زين، اكو فد مصطلح نسميه الاوتو كورليشن، يعني ان اجد علاقه ذاتيه للاشاره مع نفسها. اخذ نقطتين بالاشاره، واحده مثلا t يساوي t1 والاخرى الامبليتيود مال الاشاره t يساوي t2، فهاد تو امبليتيودز اشوف ايش قد اكو علاقه بيناتهم، هل هم متساويين، هل هم مختلفين. كل ما كان اكو اختلاف فيما بيناتهم فالاوتو كورليشن راح يكون قليل، كل ما كان اكو تشابه فيما بيناتهم فالاوتو كورليشن راح يكون عالي. طبعا كل ما يكون اخذ نقاط اكثر واشوف الامبليتيود مختلف كثيرا، راح اعتقد انه الفريكونسي عالي لانه ماكو اوتو كورليشن بين هاي النقاط. بينما لما اكو بالامبليتيودز تشابه، لما اخذ نقاط متعدده بالاشاره فاكو اوتو كورليشن. اذا اكو تشابه فمعناه اوتو كورليشن عالي، وبالتالي الفريكونسي بطيء. عموما هذا الاوتو كورليشن ايضا هو احد مواضيع البروبابيلتي اللي انتم ماخذيها، ويرمزوا له R، اللي هو ايش قد اكو تشابه بالامبليتيود at point t1 و t2 لنفس الداله، يعني القيمه. واقدر استعمل هذا القانون من قوانين البروبابيلتي اللي هو الاكسبكتد فاليو للاشاره الاكس اوف تي at point t1 واشاره x of t at point t2. طبعا لنفس الاشاره at point t1 و t2 ممكن استعمل مصطلح الفرق تاو بين t2 و t1، انا مو ماخذ بين نقطتين او الامبليتيود في نقطتين، فالفرق بيناتهم الزمني يسموه تاو. فممكن اختصر هذه التعابير الى انه الاوتو كورليشن يعتمد على الفرق بين النقطتين اللي قاعد اقراهم، ممكن اكتبهم بهذه الطريقه. وايضا الاوتو كورليشن لنفس النقطه، يعني ماكو فرق بين النقطتين وانما نقطه واحده فوق الاخرى، راح نسميه باور اوتو كورليشن with تاو يساوي 0، وهذا اوتو كورليشن with تاو يساوي 0 هو نفسه، لانه هاي راح يصير x of t راح يصير expectation مال x تربيع، هاي راح يصير تاو 0، هذا طبعا سبيشال كيس. فهذا راح يساوي الباور. احنا قلنا بهذه المحاضره احنا ما نريد نحفظ، راح نجي على القوانين بالاخير اللي راح نحفظها ونستعملها. احنا هنا قاعد نحاول نربط مع كورس البروبابيلتي اند ستاتستكس اللي اخذتوه بالكورس الاول. عموما اكو عالم اسمه وينر كينشن، اللي هو عنده نظريه تقول انه الفوريه ترانسفورم للاوتو كورليشن يساوي الباور سبيكترال دنسيتي، والباور سبيكترال دنسيتي هو داله تمثل او مقياس لتوزيع الباور مع الراندوم سيجنال على الترددات. يعني الباور سبيكترال دنسيتي هي داله تشير الى في هالتردد ايش قد عندي باور بالوات، وبالتردد الاخر ايش قد عندي باور بالوات، وبالتردد الاخر ايش قد عندي باور بالوات. طبعا الباور سبيكترال دنسيتي تقاس تجريبيا عن طريق باور ميتر، يعني نروح على فد مكان معين نريد نشوف النويز مالته ايش قد، او في جهاز معين نريد نشوف النويز مالته ايش قد، نحط الباور ميتر ونقعد ناخذ قراءات بالالاف او بعشرات الالاف ونسجلها طبعا الكترونيكلي. فهذا من عنده نقدر نرسم منحنى للباور سبيكترال دنسيتي باعتبار احنا قرأنا قيم الواطية، ونقدر نغير ايضا التردد في يعني نقرأ الباور لكل تردد واحد، ونقدر نرسم فد منحني للباور سبيكترال دنسيتي. فالباور سبيكترال دنسيتي تمثل مقياس في كيف تتوزع القدرة على الترددات، يا قدرة الراندوم سيجنال اللي هي هنا بحالتنا احنا هي النويز. طبعا هذا العالم قال انه الباور سبيكترال دنسيتي
هو الفوريه ترانسفورم للاوتو كورليشن، وبنفس الوقت ايضا الاوتو كورليشن هو الفوريه انفيرس. طبعا باعتبار احنا عندنا الفوريه ترانسفورم بير، الاوتو كورليشن بالتايم دومين هو الانفيرس فوريه ترانسفورم للباور سبيكترال دنسيتي. احنا الباور سبيكترال دنسيتي للاشاره اكس راح نسميه اس سب اكس اوف اف، طبعا هذا بالفريكونسي دومين، هذا بالتايم دومين. زين، فأنا عندي الباور سبيكترال دنسيتي اذا من اخذ تكامل واكسبوننشال، هنا المفروض اكو بعد اكسبوننشال انفيرس فوريه ترانسفورم الاكسبوننشال زائد جي اوميجا سي تي، طبعا دي اف هنا راح احصل هنا على الاوتو كورليشن. واذا كان التاو يساوي صفر اللي قلنا احنا هنا فوق، اذا كان التاو يساوي صفر يعني راح ناخذ نقطتين في نفس المكان، فراح هذا الاوتو كورليشن هو يساوي الاكسبكتيشن مال السيجنال تربيع واللي هو الباور والمين سكوير. فهنا اذا تاو يساوي صفر فهذا الاكسبوننشال زيرو يساوي واحد، وهذا التكامل مع الباور سبيكترال دنسيتي راح يساوي الباور. طبعا الباور سبيكترال دنسيتي وحداته هو وات بير هرتز. طبعا من خلال القراءات اللي ياخذوها العلماء لقوا ان الباور سبيكترال دنسيتي اللي هو يقاس بالوات بير هرتز من قاسه لقوه هو رقم كونستانت. يعني لما يجون في مكان معين ويقيسون الباور بهالتردد وبهالتردد لقوا يعني الباور تقريبا مال النويز تقريبا ثابته. طبعا تتراوح هاي الايتا اللي هي ايتا على 2 باور سبيكترال دنسيتي للنويز هاي الان، لقوا هذا الرقم عادة يكون 10 أس ناقص 12 واط بير هرتز، 10 أس ناقص 13 واط بير هرتز، 10 أس ناقص 10 واط بير هرتز، يعني حتى ما يوصل للنانو، ماكو حتى 10 أس ناقص 9، يتراوح بين 10 أس ناقص 10 إلى 10 أس ناقص 15 واط بير هرتز. فلقوا هذا الرقم يعني أصلا نادرا ما يطلع به فد متغير يعتمد على الفريكونسي، لقوه تقريبا ثابت. لذلك لأنه الباور ثابتة على أغلب الترددات، طبعا عدا أنه في كل منطقة واحد يختلف هذا كونستانت من منطقة إلى أخرى. طبعا منطقة نقصد شنو؟ منطقة صحراوية، منطقة رطبة، منطقة جبلية، منطقة يعني بالفضاء الخارجي مثلا مال الستلايت دا يقيسون، منطقة بها كثافة أشجار وهكذا. فلقوا في كل مكان أكو تقريبا كونستانت، ولأنه الباور ثابتة على مجموعة ترددات سموا هذا النويز أو الباور سبيكترال دنسيتي سموها وايت نويز، لأنه الباور هاي ثابتة، فكأنه شبهوها باللون الأبيض، اللون الأبيض اللي بيه يحتوي على كل الترددات أو كل الألوان، فسموا هذا النويز سموه وايت نويز. ولأنه هذا النويز يجمع مع الإشارة في منظومات الاتصالات سموه additive white noise. هسه تسمعون هذا المصطلح كثيرا بالمحاضرة القادمة إن شاء الله. وكذلك لأنه النويز البورس يعني عفوا الراندوم بروسيس مال النويز تخضع لجاوسيان ديستريبيوشن، فراح نسمي النويز اللي احنا راح نتطرق له بالكورس مالتنا additive white Gaussian noise AWGN. هاي طبعا اللي حكينا عنه الوايت نويز. زين، هسه احنا عندنا ماخذين سابقا لو عندي اشاره عاديه مرت خلال سيستم طلع الاوتبوت، احول للفريكونسي دومين حتى لا اقول هاي كونفوليوشن هاي يساوي الاوتبوت، اقول الاوتبوت بالفريكونسي دومين هو الانبوت في السيستم. زين، لو اريد احكي باورز طبعا الاوتبوت يساوي الانبوت في السيستم. هاي شنو؟ هاي عباره عن اشاره فولتيه. هاي شنو؟ اشاره فولتيه لكن بالفريكونسي دومين. هاي شنو؟ هاي ترانسفير فانكشن اللي هي في اوت على في ان مال السيستم. زين، من نرجع احكي على باورز، اقول الباور سبيكترال دنسيتي للواي يعني بالاوتبوت، يعني اذا اريد اتعامل انا هسه مع باور سبيكترال دنسيتي مر خلال السيستم مو اشاره فولتيه مثل ما احنا ماخذين،
فأقول الباور سبيكترال دنسيتي لإشارة الأوتبوت هنا للواي يساوي الباور سبيكترال دنسيتي مال إشارة الأنبوت في اتش اوف أوميجا سكويرد، لأن هاي الباور شنو علاقتها ويا الفولتية؟ تربيع، تصير هاي باور سبيكترال دنسيتي، هاي هم تربيع تصير باور سبيكترال. أما هذا في اوت على في ان اللي هو حتى نطلع ترانسفير فانكشن مال اي سيستم، فأحتاج أن أربعه لأنه أنا دا أتعامل مع باورز. فإذا لما أتعامل مع باورز أربع الترانسفير فانكشن مال السيستم وأمرر الباور سبيكترال دنسيتي خلال السيستم أضربها ويطلع الأوتبوت. زين، إذا أريد أطلع الباور بالأوتبوت فراح أستعمل هذا القانون اللي هو احنا هنا كتبنا الباور اللي هو تكامل الباور سبيكترال دنسيتي طبعا للرينج مال الباندوث مال الإشارة. فنجي هنا الباور اللي هو يعني نظريا من ناقص انفينيتي الى انفينيتي هو يخضع الى الباندوث مال السيستم او مال الإشارة اللي تمر خلال السيستم. والباور سبيكترال دنسيتي طبعا هنا ممكن تحط اس واي او اس جي في اتش اوف اوميجا سكويرد. اوكي، هو الباور نحصلها هنا بالاوتبوت. ناخذ مثال. المثال يقول عندك نويز سيجنال اياته والباور سبيكترال دنسيتي مالتها هذا وهذا الرسم مالته نعطيني اياه. شوف كونستانت الباور سبيكترال دنسيتي ومحدده بباندويث من ناقص بي الى بي، سلطت على الانبوت مال ايديال ديفرنشيتر. خلينا نفترض انه هذا عباره عن سيستم ديفرنشيتر ودخلت عليه اشاره النويز ان اي اوف تي والباور سبيكترال دنسيتي مالتها هو هذا. يقول جد الباور سبيكترال دنسيتي بالاوتبوت والباور بالاوتبوت. زين، نجي على القانون مالتنا هذا باور سبيكترال دنسيتي بالاوتبوت يساوي بالانبوت في الاتش اوف اوميجا. طبعا لان هذا ديفرنشيتر وانا دا اتعامل بالفريكونسي دومين، فالديفرنشيتر تتذكرون بالفوريه ترانسفورم لمشتقة الإشارة يساوي جي أوميجا في الإشارة. فإذا الدي أوفر دي تي بالتايم دومين يكافئ الضرب في جي أوميجا بالفريكونسي دومين. فإذا ترانسفير فانكشن هنا مع الديفرنشيتر هي جي أوميجا واخذ الماجنتيود راح يروح الايماجينري جي يبقى فقط اوميجا سكويرد. طبعا هذا مو مطلق، هذا ماجنتيود، والماجنتيود ان اخذ يعني الريال تربيع زائد الايماجينري تربيع تحت الجذر. تمام، فاخذ الايماجينري تربيع طبعا بدون الجي اوميجا تربيع. هذا شنو الباور سبيكترال دنسيتي بالاوتبوت. زين، انا حتى اطلع الباور وراد الباور سبيكترال دنسيتي وراد الباور اكامل الباور سبيكترال دنسيتي بالاوتبوت، راح اكاملها هاي الباور سبيكترال دنسيتي بالاوتبوت هياتها، والباندويث راح احدده منا الى هنا لانه الاشاره اللي هي اس ان اي اصلا هي موجوده منا لهنا ما موجوده بكل السبيكترم. وهنا راح نجري عمليه التكامل ونعوض وتطلع لي الباور بالاوتبوت هاي القيمة مالتها. ننتقل إلى يعني التعبير الرياضي للباند ليميتد نويز. نجي ليش نقول باند ليميتد نويز؟ احنا طلاب عندنا أغلب الديموديليترز المستعملة بالجانب العملي هذا ديموديليتر، يعني خلينا نقول اف ام ديموديليتر، بي ام ديموديليتر، نورمال اي ام ديموديليتر، دبل سايد باند ديموديليتر، كلها يسبقها بالريسيفر باند باس فلتر. ليش نحط دائما بالريسيفرات اول ما نستلم من الاشاره نحط فلتر؟ حتى نستلم فقط الاشاره اللي تخصنا. اي اشارات خارجيه بترددات اخرى غير التردد مالتنا راح يكنسلها هذا الفلتر. احنا نريد نستلم فقط الاشاره مالتنا. الان لما يجي النويز اللي هو الباور سبيكترال دنسيتي مالته شلون صاير؟ مو مثل هذا بالسؤال. احنا قلنا الباور سبيكترال دنسيتي مال نويز شلون صاير كونستانت، وهذا الكونستانت تقدرون تشبهوه بهذا الشكل. طبعا احنا اعتبر هاي ايتا اوفر 2. الباور سبيكترال دنسيتي مال نويز هو ثابت بمقدار ايتا اوفر 2 على 2 سايدد. طبعا هاي اوفر 2 للدلاله على انه 2 سايدد، يعني جزء الموجب والسالب. اذا اريد ارسم 1 سايدد فقط النوت او ايتا بهالجهه، فلانه هذا 2 سايدد وهذا طبعا هنا
الفاريبل هو اوميجا او اف. فقيمة الباور سبيكترال دنسيتي ثابتة على طول السبيكترم. وين موجودة؟ بالشانل وموجودة بالأجهزة. لما الإشارة مالتنا بالرسيفر راح تمر خلال باند باس فلتر، أنا حتى أحصل بس الإشارة مالتي. إيش راح يطب؟ راح يطب وياها يزرق النويز الباور سبيكترال دنسيتي. وين؟ فقط بالرينج اللي يسمح له بالدخول الباند باس فلتر. فايش راح يطب من النويز؟ راح يطب مو كليته هيجي، وإنما راح يطب بهذا الشكل. راح يطب حسب الباندويث مال باند باس فلتر. راح يطب هنا نويز وهنا نويز. طبعا والسنتر ماله وين؟ اوميجا كارير بالماينس واوميجا كارير بالموجب. ويبقى الامبليتيود مالته هو ايتا اوفر 2. فهنا هذا النويز اللي انقص وطب من عنده فقط جزئيا بهذا المكان راح نسميه باند ليميتد نويز او باند باس نويز. هذا هو المقصود بباند ليميتد او باند باس نويز. طبعا احنا عندنا اي اشارة صايرة في جزء الباس باند وليس هنا بيس باند، مو يم الزيرو، صايرة بنص السبيكترم، شو نسميها؟ سميناها باس باند. وهاي الاشارة هي كأنه إشارة كانت بالبيس باند وزحفت بسبب الضرب بكوساين أو ساين. فلأنه إشارة النويز احنا عندنا ما معروفة، راح نعتبر إشارة النويز كأنه هي كانت إشارة بيس باند وضربت بكوساين أو ضربت بساين وزحفت إلى الكارير فريكونسي. هاي بس حتى نجد تمثيل الرياضي للنويز. طلاب احنا إشارة النويز N of T اللي هي هاي، هذا هو الباور سبيكترال دنسيتي مالتها. والان اوف تي كتايم دومين ما عندي لا رسم محدد إلها ولا معادلة. من دخلت خلال الباند باس فلتر هذا طلعت إشارة النويز من على طول السبيكترم هنا إلى إشارة باند ليميتد هنا. هاي إشارة باند ليميتد هنا راح أعتبرها كأنه إشارة نويز مضروبة بكوساين أو إشارة مضروبة بساين. ولأنه أنا ما أدري هي إشارة بيس باند مضروبة بكوساين أو ساين، لأنه ببساطة أنا النويز ما أعرف هو شنو يعني كمعادلة، فراح أفترض الجزئين موجودة. وهو عادة حقيقة يكون يا أما هذا جزء موجود أو هذا جزء موجود. لكن أني راح أفترض بما أنه حتى أحط معادلة جنرال للنويز، راح أفترض أنه إشارة النويز كأنه عندي بيس باند سيجنال وزحفت بمقدار أوميجا كارير بالضرب بكوساين، وكذلك زحفت إلى أوميجا كارير بسبب الضرب بالساين. وهذا الجزء راح أسميه الإن فيز كومبوننت بيس باند كومبوننت مال نويز، وهذا هو الأوت أوف فيز أو الكوادريتشر فيز بيس باند نويز سيجنال. كأنه هاي إشارة البيس باند مال نويز المرافقة للكوساين، هذا سي، وإشارة البيس باند مال نويز المرافقة للساين. إذا أريد أحسب طبعا هنا أنا إذا أريد أحسب الباور لهاي الإشارة شلون أحسبه؟ أخذ المين سكوير. المين سكوير للكوساين شي يساوي نص، المين سكوير للساين شي يساوي نص أيضا. يبقى هاي ان سي اوف تي مين سكوير على 2 بسبب الكوساين، ان اس اوف تي مين سكوير على 2 بسبب الساين. فلاحظ هنا هذه هي الباور أو المين سكوير. فتستنتج من هذا أنه ان سي اوف تي مين سكوير يساوي ان اس اوف تي مين سكوير، تمام، ويساوي ان اوف تي مين سكوير. هذا طبعا هو البيس باند نويز سيجنال، وهذه هي البيس باند نويز سيجنال. طبعا المين سكوير مالتها والمين سكوير مالتها، بس إذا تصفن عليها شوية هذا نص وهذا نص، يعني كأنه هذا جزء وهذا جزء متناظرين ومتساويين، وكلاهما هذا وهذا متساويين، وإذا جمعتهم راح يساوون هذا. فإذا هذا وهذا وهذا متساويين. زين، تمام. أما الباور سبيكترال دنسيتي مال إشارة النويز قبل ما يكون يعني إشارة النويز وهو باس باند راح يساوي ضعف إشارة الباس باند، تساوي إشارة البيس باند باور سبيكترال دنسيتي مال إشارة البيس باند، ويساوي أيضا الباور سبيكترال دنسيتي مال إشارة البيس باند مال نويز مال مركبة الساين.
طبعا هنا عندنا قوانين معادة، هاي القوانين المعادة يعني نكررها هنا بس حتى تعرف شنو هي القوانين اللي تحفظها وما تدوخ بالشغلات اللي قبل. خلينا نقول من هنا احنا عندنا في موضوع النويز هذه اللي اتطرقنا لها مال probability ما probability ما اريدكم تحفظوها، هي مجرد لمعرفة الربط ولفهم الربط مع quasi probability. لكن من هنا لما تمر يعني الباور سبيكترال density خلال السيستم هذا هنا مهم، هذا الاكزامبل مهم جدا. وبعدين هنا الباند ليميتد نويز ايضا مهم، واي اشاره باند ليميتد او باس باند سيجنال ممكن ان تكون مزحفه بسبب كوساين او ساين، وهذا الشيء راح نعكسه على النويز. قلنا النويز هو عباره عن اشاره مزحفه يا اما بسبب كوساين او ساين، راح نحط الجزئين، نفترض وجود الجزئين. بعدين حتى نطلع الباور مال النويز حطينا هاي المعادله اللي اخذنا المين سكوير للطرفين مال المعادله مال النويز، وقلنا انه هذا يساوي هذا ويساوي. طبعا هنا المين سكوير هناك خط لازم، هذا الخط للدلاله على مين سكوير معدل التربيع. وهذا الباور سبيكترال دنسيتي مال باس باند او الباند ليميتد نويز ضعف مالتها 2 في الباند ليميتد نويز باور سبيكترال دنسيتي يساوي البيس باند، يعني هاي اكبر. طبعا هنا يمكن اذا نجي على الباور سبيكترال دنسيتي مال موديوليتد سيجنال مال الاشارات المزحفه يجوز نقدر نفهم هذا. خلينا نفترض عندي اشاره فاي اوف تي هي اشاره معينه جي اوف تي مضروبه بكوساين، يعني هاي اشاره عباره عن جي اوف تي مزحفه. تمام زين. خلينا نفترض اشاره الجي اوف تي الباور سبيكترال دنسيتي مالتها هذا. الان هاي اشاره الفاي بالفريكونسي دومين اذا اخذ فورير ترانسفورم فهذا راح يكون كابيتال فاي واوميجا بدل التي، وهنا الجي اوف تي ينضرب بكوساين فمعناها زحف الى اوميجا كارير وماينس اوميجا كارير والجي كابيتال منضرب بنص بسبب ان الكوساين عباره عن 2 اكسبوننشال مضروب بنص. زين هسه هذه الفاي اوف اوميجا الباور سبيكترال دنسيتي مالتها مال الاشاره المزحفه هو اس فاي اوف اوميجا يساوي، لاحظ لانه انا دا اتعامل مع هنا باور هذه وهذه لازم اربعها 1/4 لانه هاي فولتيه تحولناها الى باور، هاي فولتيه حولناها الى باور، بقى بس هذا الكونستانت. هاي فولتيه حولناها الى باور، فولتيه مزحفه، بقى بس هذا الكونستانت لازم اربعه فيصير 1/4. فكأنه الباور سبيكترال دنسيتي مال الإشارة المزحفة يساوي ربع اس جي اوف اوميجا زائد اوميجا سي. كأنه هذا مزحف إلى اوميجا كارير وهذا مزحف إلى ماينس اوميجا كارير، ولكن كلاهما مضروب بربع، يعني امبليتيود مالته ربع. فإذا هذا كان كي، هذا كي على 4. زين هسه تبالك يمي بالباور. طبعا احنا ما عندنا موجب سالب لانه الباور هو عباره عن فولتيه تربيع، فحتى بالسالب محسوب. اجمع هاي ويا هاي، كي على 4 وكي على 4 كي على 2 ما يرجع هذا الاولاني نفسه، فالتزحيف اكل من عندي نص. زين فاذا اكل من عندي نص، من هنا نقدر نفتهم ليش انه هذا اللي هو هذا وهذا البيس باند نويز يساوي ضعف هذا. اوكي لهنا طبعا احنا نكون خلصنا موضوع الاف ام دي موديليشن وموضوع مقدمة عن النويز، وشكرا لكم ونلقاكم ان شاء الله على خير.